يلا يا بنات جهزوا حالكم، رح نسافر على الكويت عشان نحضر حفل زفاف ابو فله. انا سمعت ان شيرين بيوتي ونارين بيوتي جايين على الحفلة. انا حابة اروح لانه سمعت هيلين وهيفي ويزن وزين رح يكونوا هنيك. استنوني استنوني، بدي اخلص اللي بايدي واجي معكم على الحفلة. اسمعي، هاي الخدامة ممنوع تجي على الحفلة. ها؟ خلاص رح اعمل اللي بوسعي عشان ما تيجي معنا. خليني خلصت شغلي، هي جاي معكم على الحفلة. اسمع اسمع يا بنات، انا ما معي ثياب ولا مصاري راح حتى اشتري ثياب، فينا نروح على هيك على الحفلة؟ لا، قدر يفضحينا بهذا الشكل؟ انا فقيرة ما معي فلوس، فينا استعير ثيابك عشان اروح على حفلة ابو فلا؟ لا حبيبتي، هو ما عزم خدامين لحتى تيجي معنا. حبيبتي قد ما لبستي اواعي جديدة رح تضلك خدامة. لا لا، هاي بس اشيل اللي براسي والبس اواعي جديدة حصير حلوة زيكم. ولك بعمرك وبحياتك ما حتقدر توصل للمرحلة اللي احنا فيها. حبيبتي نحن اغنياء ومعنا فلوس كتير، اما انت شقفة فقيرة. لو اعطيناكي فلوسنا كنا رح يضل اسمك خدامة. على فكرة ابو فلة بحب الفقراء وعمل الخير، انا نفسي بس اشوفه مرة. انت ما بتعرفي انه هاي الثياب اللي لابسيتها هاي كلها حقها بس دولار؟ انا دولار واحد بلكش سنة. حبيبتي هدول الثياب اللي انا لبسيتهم حقن 5000 دولار، جايبتن تحديدا من بلجيكا ومن منطقة انتوربن. انا بدي اروح، يعني بدي اروح. وليه؟ قلنا لك ممنوع تروحي، يعني ممنوع تروحي. يا الله منكم، يا الله منكم، انا بدي اروح. حبيبتي هيدي المكنسة هي شغلتك، انت مكانك تمسيح والتكنيس. لا انا بدي البس احلى ثياب عندي اروح على حفلة ابو فلة. يلا انا جهزت شنطة السفر عشان نروح على الكويت ونحضر حفلة ابو فلة. يلا استعجلي يا بنات، بدنا نروح قبل ما تروح الطيارة. حبيبتي حبيبتي حطيتي كل اواعي الحلوين عشان بدي اطلع احلى وحدة واكثر واحد حلو بالحفلة. ايه طبعا اواعيكي رح يغطوا على نور ستارز. حبيبتي رح اطلع انا احلى وحدة، حطلع احلى من نارين بيوتي. يلا يا بنات استعجلوا رح تروح علينا الطيارة. استنى استنى حبايبي، لبست انا احلى لبس وحطيت شكلات حلوين بشعري. قلنا لك رح تضلك خدامة، لك شو ما لبستي رح تضلك خدامة وممنوع تروحي. ايه ممنوع تروحي، يعني ممنوع تروحي. انتوا ما خصكم، ورح خبر بودي عشان ياخذني معه بالسيارة. بودي ممنوع يعرف بالموضوع. اسمعوا، شو رايك نمسكها ونحطها بالمطبخ؟ يلا خلينا نمسكها ونحبسها بالمطبخ، بودي ممنوع يعرف بالموضوع. اتركوني اتركوني، ما رح نتركك. No. نزلوها على الارض، نزلوها على الارض. لا ما تنزلي، لا ما تنزلي. حبايبي اتركوني اروح معكم على الحفلة. ممنوع تروحي على الحفلة، يعني ممنوع، واذا خبرتي بودي يا ويل ويلك. ممنوع تطلعي صوتك، فاهمة؟ من شان الله اتركوني، من شان الله، نفسي اشوف حنين وهيفي. ممنوع تروحي، يعني ممنوع تروحي. يلا يا بنات الحقوني. رح اطلع من المطبخ، يعني حاطلع من المطبخ، لو كسرت الباب حسافر معكم على تركيا. افتحوا الباب، افتحوا الباب عم بقولكم. يلا يا بنات بدنا نسافر على تركيا عشان نروح نحضر عرس ابو فله، كل المشاهير هناك، بسرعة يلا الحقوني. يلا يا بودي لحقينك لحقينك. بدي اغسل القفر. ها ها. جاهزين يا بنات؟ جاهزين. رايحين على حفلة ابو فله بالكويت. لك السعودية بودي، السعودية. لك ايه ايه السعودية، ورح نغلط على الكويت لانه هن بيقولوا عنه كويتي، فلازم نلحق الحفلة. جاهزين؟ واحد، اثنين، ثلاثة. وجينا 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 جبنا العريس وجينا. وجينا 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 جبنا العريس وجينا. وجينا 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 رايحين عند ابو فله وجينا. وجينا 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 رايحين عند فله وجينا. يا الله منهم، انا لازم الحقهن على الحفلة، يعني لازم الحقهن على الحفلة، لانه نفسي اشوف ابو فله. بدنا نحضر احلى عرس، بدنا نحضر احلى عرس، يلا يلا. هي هي. حبايبي لازم هلا نطلع بالطيارة، تاخر الوقت كثير كثير كثير، شوف الساعة، لازم نطلع نروح على المطار ونطلع على الطيارة عشان نلحق الحفل الزفاف تاع ابو فله. يلا خلينا نروح على الطيارة. استعجلوا يا بنات نلحق الطيارة، استعجلوا على السريع. حبايبي هيو المطار قدامكم، كل واحد معه باسبوره؟ صح. اكيد؟ اكيد. هلا رح نطلع ونسافر مع بعض، نطلع بالطيارة، الحقوني. يا الله فاتوا على المطار وتركوني. حبايبي هلا نحن بالطيارة، بديش اسمع ولا صوت، ما تتخانقوا مع بعض. okay بودي ما حنتخانق، ما تخاف علينا. انا مبسوطة كثير بدي اشوف عروسة ابو فلة. خلص اسكتي انت وياها وياها. خلص لك اسكتوا، بدناش ازعاج بالطيارة، هلا كل المسافرين بينزعجوا. يلا الكل حبايبي يحط حزام الامان عشان يمشي. وين حزام الامان؟ بودي انا كمان ما معي حزام الامان، في شي غلط. انا كمان، قول للكابتن ما يطير. بودي انا خايفة كثير. لك ما فيني احكي الكابتن، ما فيني. إيه بلشت تطير الطيارة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بودي وقف الطيارة. خلص خلص وقفوا وقفوا وقفوا. الحمد لله وصلنا على الكويت. بدنا نروح نحضر هلا حفل زفافه، بس انا مش عارف هلا راح استاجر سيارة هونيك ووقفها ونضلنا رايحين على الحفلة. يلا الحقوني الحقوني بسرعة الحقوني. شوفوا يا اولاد انا بدي اعمل لكم مفاجاة، انه انا بعثت سيارتي من لبنان على الكويت عشان نروح على حفلة ابو فله. شو رايكم بهالحفله؟ حلوة؟ حلوة طبعا حلوة. يلا بسرعة اطلعوا على السيارة، بدناش نخبر حدا. يلا واخيرا وصلت على الكويت، واخيرا هون معي مصاري كتير، لازم اسرقن. هدول كتير غنايا، لازم انا اخذ من مصاري من العالم كله. ان شاء الله ما يعرفوا اني انا هون، نفسي اشوف كل المشاهير. يلا يا حبايبي هلا بقى لنا شي تقريبا شي 20 دقيقة وبنوصل على ال location. طبعا عامل احتفال ابو فلة، اكبر احتفال يمكن انتم تشوفوه بحياتكم، وانا صراحة حابة اشوفه له شخصيا لانه كتير مبسوط لإله. هلا بيكون نور ستار وهيلين وهيفي وغيث مروان، نفسي اشوفن. بودي انا بصراحة مش رايحة عشان ابو فلة، انا رايحة عشان هيلين وهيفي بيكونوا هناك. يا حبيبي يا بودي انا رايحة اشوف شيرين بيوتي ونارين بيوتي. اوعى تحكي هيك قدام ابو فلة، ها بزعل كتير. نحن رايحين نحضر عرس ابو فلة، ما تحكوا هيك قدامه تفضحوناش، ها اوعى. طب اسمع مريم، انت شو حابة كمان مين تشوفي هنيك؟ مين خبريني؟ انا رايحة اشوف خلود ويزن وزين. انا عرفت انه اليوم في حفلة او عرس ابو فلة، وهذا الطريق يلي بيودي على هذا العرس. لازم انا استنى هون واشوف لي هيك شي حدا ماري من هون وازت هذا المسمار عشان اسرقه. يا الله لو شفت نارين بيوتي شو بصير؟ معقول احضنها؟ هيو هيو اجت سيارة. ولك خلص فضحتونا انتوا وياها وياها، رايحين نشوف ابو فلة ونبارك له. دهلكم جبتوا له هدايا؟ جبتوا هدايا ولا لا؟ خبروني على السريع. لا يا بودي ما جبنا هدايا. انا نفسي اشوف انس واصال، ان شاء الله بودي ما يسمع حكيي. ان شاء الله يدعس على المسمار، ان شاء الله يدعس على المسمار عشان ينتفع الدولاب ويفوت حادث. خلص يا حبيبي، شو صار بالدولاب؟ اخ ليش هيك عم بطلع مطبات؟ شكله بودي كتير سريع بالسيارة، انا خايفة. yes مش الحال. بسم الله الرحمن الرحيم، شو القصة؟ شو صار؟ هالدولاب نفس، ابصر شو صار بالدولاب. لحظة لا افتح هيدي طبونة. يا الله شو اللي صار بالسيارة؟ شيء غريب جدا. يا الله بودي شو صار فيه؟ ضربوا الحرامي. افتح الشباك، افتح الشباك، افتح الشباك. روح من هون، روح يا حرامي، روح. إذا فاق بودي رح يضربك. ويكون رح اكسر الشباك اذا ما حدا فتح. بسرعة افتحوا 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 يلا بسرعة. شو؟ بتكسر الباب؟ بقول لك رح اكسر ازاز الشباك مش الباب. بسرعة افتحي افتحي افتحي. okay ماشي رح افتح الباب. وهلا بدنا نروح عند ابو فله عشان نسرق كل المشاهير. يا الله البنات البنات، ولك وقف يا حرامي وقف، انا بأرجيك انا بأرجيك. ماشي.